كيفك؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله، انتي ça va؟ لاباس؟ والله الا ça va الحمد لله. فين ساكنه؟ تونسيه؟ اي، نسكن في ايطاليا. مرحبا بالناس ديال تونس، مرحبا بالناس ديال تونس. عايش. وانتي؟ عمرك؟ قداش تقول؟ Je pense que c'est la méthode pour. Et tu parles en français ou non? نفهم ما نحكيش. Ouais, je pense que 28 ans. Non. 25 ans. Oui. Non, mais non, pff, ben oui. Bah oui, bah oui. يا الله يلا beau gosse انت، مبارك. عايش، وين تسكن؟ انا كنعيش في بوركينا فاسو. سامحني ما سمعتكش. بوركينا فاسو، بوركينا فاسو. ما تعرفيش بوركينا فاسو؟ ما يمكنش. نعرفيش. في افريقيا، في افريقيا كنعيش. عرفتي لاقاميجيك؟ حدا لاقاميجيك دولة واش؟ لاقاميجيك عرفتو. واش عارفه افريقيا؟ عارفه افريقيا؟ نعرف افريقيا. شي بين مالي ونيجيريا. عرفتها عرفتها. انت تسكن غادي؟ شوفي، بين مالي ونيجيريا كاين مال سوفيك. عسيس. كاين هانتو بين مالي وبين نيجيريا كاين مال سوفيك، وكاين حداها لاقاميجيك، وحداها بوركينا فاسو. راه الناس كيعرفوا بوركينا فاسو، راه ما كاينش شي واحد ما كيعرفش بوركينا فاسو. فما واحد كتب لي عسيس هذا. كنت عساس، كنت خدام مع اختو كانت كتمشي للبار كنعس عليها. شوفوني، oui كنت عساس. عارفه شنو هي عساس ولا لا؟ اي نعس، يعسنا. Non non، ماشي هذاك. كنت كنخدم مع ال pilote ديال الطياره، كنت كنخدم كنمسح les tableaux ديال الطياره. باش شنو تخدم انت؟ دابا ما خدامش. OK. دابا معاك ندير غير تيك توك، كانوا جراو عليا. ما شاء الله، بدن وفازيت وشاركيت وشعر وفازيت. Avec plaisir. شنو هال look هذا؟ ايوا راك عارفه الانسان خصو يعتني براسو. اسيا سلوى ربي. قالوا لي تغني، قالوا لي. شنو؟ قالوا لي تغني. راه كيكذبوا عليك والله. كنت كنمثل mais ما كنغنيش. OK. روز انا ندير المزيكا بلاتي. اش قلتي؟ فاش تمثل؟ كنت مثلت في واحد الفيلم مغربي ديال واحد الولد غادي يكبر وغادي يلقى راسو غادي يمشي يحرق لبرا وغادي يجمع الفلوس وغادي يرجع للبلاد ودار المشاريع ديالو. جمعهم الفلوس ولا ما جمعهمش؟ لا جمع الفلوس. هذيك الدور اللي كنت ممثل انا كنت هو البطل ديال الفيلم. جمعت الفلوس وكنت كنعرف واحد البنت مني كنا صغار، mais مني مشيت للغربه ورجعت جمعت الفلوس وكذا لقيتها تزوجات وولات عندي واحد المافيا ديالي وصيفطتهم. كتبوا لي كلام خايب متابعينك. ماشي ديال ولادوك، ما عنديش انا الناس كيقولوا الكلام الخايب، انا هما 680 عندي هنايا. والله قولوا لي اغنية حويني. لا هذيك ماشي هي، ماشي الاغنية ديالي، ولكن انا كان يعني غير واش فهمتيني، هي ماشي الاغنية الحقيقية ديالي. ما تقرايش les commentaires هذوك ماشي ديالي انا، ماشي الناس، ماشي ديالي هذوك. OK فهمتي؟ انا الناس ديالي هما عندي هنايا راه 680 واحد راه عندي هنا. ايوا انت شنو كتعملي في حياتك اسماء؟ نخدم انا. فاش كتخدمي؟ نخدم في restaurant. OK، في ايطاليا نيت؟ اي في ايطاليا. مرحبا. باش عرفت لي انا في ايطاليا؟ ورا انت قلتي لي في ايطاليا. نسيت. كنقرا الكف انا اصلا، كنقرا الكف. اقرا لي ترى كف بلا، اقرا لي باش نعرس ولا مش باش نعرس. غتشوفي واش غتعرسي ودك. انت عندك مشكل دابا، عندك واحد المشكل كتفكري فيه. ايه ايه صح ياك؟ ايه عندك مشكل، المهم شاطر لك دماغك، يا كيتعلق بالفلوس يا كيتعلق بالحب. يا في هاد اللحظة انا كندوي معاك بصح، يا هاد اللحظة راك في ازمة ماليه ولا عندك ازمة ديال الحب، يعني كتبغي شي واحد وما عارفش. هذه حاجات عادية، bon هذه حاجات عادية تصير عند الناس الكل. لا ما كتسيش، وانا ما عنديش مشكل في الفلوس، عندي الخزان ديال الوقود عامر بالفلوس. لا قلت لك OK، ما عندك مشكلة في الحب؟ لا لا ما عنديش والله. راك single؟ لا، انا ما كنحبش واش فهمتيني، الحب ديال الوالدين الحمد لله. اه، ما شاء الله. عندي الفراشة ديالي، عندي الدريه ديالي bien sûr. معرس؟ شو واش معرس يعني خاطب ولا اش كيقولوا؟ متزوج. نتايا؟ انا متزوج صح. عندك صغار؟ عندي خمسة الاولاد، عندي ولدي كيلعب في. لا، ما عندكش خمسة اولاد والله تكذب. لا، ما تحلفيش ما تحلفيش، ها هما الناس عارفين، ها هما الناس عارفين اش كاين. عندي خمسة اولاد. علاش جاتك عجب؟ راه 30 سنة عندي. ما تيقاتنيش الاخوان، والله ما تيقاتني. لا، خمسة اولاد ما نصدقش برجولي. الدراري دخلوا قالوا لا واش بصح ولا لا. اسيا ربي يحفظك، عاودي الماتش. انا عنده خمسة اولاد ما شاء الله ما شاء الله. راه ولدي العام الجاي غادي يولي يلعب في الارسنال. قداش عمره؟ الولد الكبير عنده 15 سنة. قالوا لي انت single اما عندك خمسة اولاد. واش هما عارفين حياتي؟ انا كنعاود لك حياتي يعني ما كلشي عارف، هذوك كيكذبوا عليك. عنده 15 عام ولدي، انا كنت تزوجت كانت عندي 14، كانت عندي قولي 13 عام باش تزوجت انا. حيت انا كنسكن في واحد المنطقة، واحد المنطقة جات بين خرزة، عرفتي في الجبل، في الاطلس، جبال الاطلس. كاين واحد المنطقة تما، انا الاصل ديالي من خريزو، وكنتزوجوا صغار يعني غير تنبلغوا تنتزوجوا. علاش؟ حماية، حفاظا على المواشي. المواشي تعرفي الاغنام. انتم تتزوجوا حفاظا على المواشي؟ حفاظا على المواشي، بس زعما ما نمارسوش الرغبات ديالنا على الماشية، على المواشي. فهمتي؟ donc تزوجت عندي 13 سنة، عندي 13 سنة. من بعد راه ولدي الكبير تبارك الله دابا عنده 15 عام. قالوا لي معرس الطليانيه. لا ماشي طليانيه، تيكذبوا عليك، من بوركينيه، من بوركينا فاسو، ولكن هي من الجزر ديال مالسوفيك، من جزر مالسوفيك. باش اسمع اسمع باش نقول لك حاجة، فما دجاجه باضت بيضة بين تونس وايطاليا، لشكون ترجع؟ كيفاش؟ فما دجاجه باضت بيضة بين تونس وايطاليا. دجاجه بيضت بيضة بين تونس وايطاليا. ما تقراش الكومنتارات، ما تقراش. والله ما كنقرا، والله ما كنقرا les commentaires والله. واش ترجع بين زعما، لاش ترجع لتونس ولا لايطاليا؟ ما غترجع حتى شي وحده فيهم، غتبقى في بلاصتها. لا ترجع للدجاج. كيفاش ترجع للدجاج؟ يمكن وقع ما فهمتش اللغة ديال قلت لك اللهجة، زعما اللهجة كتختلف. نقدر من قلت لك دجاجه باضت بيضة تمشي لتونس ولا تمشي لايطاليا؟ تاع شكون تولي؟ نتاع شكون؟ واش ديال تونس ولا ديال ايطاليا؟ وبينات ديال الدجاجة ترجع للفروج. والله ما فهمتها هذه، ما نكذبش عليك. والله ما فهمتها. OK. مع اللهجة يعني ما كاين اختلاف. باهي اسمعني هذه، عندك 5 اشخاص وعندك 5 تفاحات. لازم تعطي كل واحد تفاحة وتقعد لك تفاحة في الكيس. كاين خمس اطفال؟ لا OK 5 اطفال وعندك 5 تفاحات. وسيم ميرسي. لازمك تعطي كل واحد تفاحة وتقعد لك تفاحة في الكيس. ما يمكنش، ما يمكنش. هما 5 الاطفال وعندك 5 تفاحات، كل واحد غادي ياخذ تفاحة. كيفاش غادي تبقى لي انا تفاحة في الكيس؟ هاي جرب. زعما انا واحد فيهم، انا واحد منهم ولا لا؟ قالت لك عندك 5 ديال الاطفال، ها هما 5 ديال الاطفال، ها هما 5 ديال التفاحات، كل واحد غياخذ تفاحة. اش غيشيط لي انا؟ البيض. اش غيشيط؟ البيض للدجاجه. donc ما غادي تشد حتى شي حاجة. عندك شوفي، عندك مع الالغاز، كتفهمي الالغاز؟ شوي شوي على قد مخي قدك. لا حتى الالغاز شوية ديالنا فيهم شوية يعني كلام شوية قبيح داك الشيء. لا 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 ما اسمع، تعطي التفاحة بال sachet نتاعها. نعطي تفاحة بال sachet تاعها وغتبقى لي انا تفاحة بال sachet. ولا فهمت شي حاجة؟ الله يرزيني، فهمتوا شي حاجة الاخوان؟ دخلت عليكم بالله. النص هنا ما فاهمش، في خبارك. متابعين قاعدين يكتبوا لي في حياتك. وقول لي دابا انت ومن ساكنة في ايطاليا؟ بيروجا. لا انت ومن يعني انت وصديق، انت وحبيب، انت واخت، انت والعائلة؟ لا انا وروحي. بوحدك ساكنة في ايطاليا؟ الله يسهل عليك يا ربي، الله يسهل. ما قلتليش وقتاش باش نعرس. قلت لك انت غادي تعرسي عندك واحد 3 سنين عاد غادي تتزوجي انت. وقتاش؟ 3 سنين. 3 سنين برشا برجوتي، 3 سنين باش نقعد وحدي. لا كندوي معاك بصح، كندوي معاك بصح، حيت عندك دابا الدري اللي كتبغي انت عنده مشكل. كندوي معاك بصح والله راني طيبها في مخي، والله نصدقك راه. والله حتى كندوي معاك، شوف راه كندوي معاك بصح والناس عارفيني كيفاش داير، راه كنهضر واقعيا، راه ما تنتفلاش، راه كندوي معاك بصح، كنهضر واقعيا. ياك في تونس عندكم باب ديال الحديد على برا، ياك؟ في الدار ديالكم في تونس عندكم باب ديال الحديد؟ ها؟ نسيت، عندي برشا ما روحتش، عندي 3 سنين في ما روحتش. عندكم باب ديال الحديد، الا ما كانش شوفي وباش نخليك تاكدي، الا ما كانش عندكم باب ديال الحديد في الدار ديالكم غادي يكون دار هاد الايام هادي الاخرى، عندكم 1.5 عام باش دار باب ديال الحديد في الدار ديالكم. لا عندنا كراج بالحديد. لا الباب. لا باب بلوح، انا باب بلوح باب ديال اللوح. ولكن الا سولتي الوالدة ديالك عيطي لها دابا قدام هاد الناس، نصيفط لك السبع الا قالت لك لا غتعيطي لها. والله ما نسال ماما. غتعيطي لها دابا غتقول لك راه ركبنا باب ديال الحديد، عيطي لها سولها. بخلاف باب الحديد. لا باش تاكدي انني كندوي معاك بالصح، راه ما كنكذبش. OK باش نضيفك وغدوه نسال ماما ونعاود نقول. سولي ماماك وردي عليا. من بعد. بقاي ركبتو باب ديال الحديد. عندك خوتك، ولا لا؟ هاي عندي. عندك خوك صغر منك؟ عندي زوز. عندك جوج صغار منك، واحد غتكون عنده 17 عام يمكن، ما بين 17 15. لا دي ما جبتش فيها، عندي خويا اكبر مني وزوز اصغر مني. لا انا سولتك على اللي صغر منك، قلت لك واش عندك شي خوك ما بين 17 و15 ولا لا؟ عندي خويا عمره 13. 13. هذاك خوك الصغير ذكي، هذاك خوك الصغير ذكي على خوتك الاخرين، خوتك الاخرين مكلخين. والله يسامحني في الكلمة بهيم. لا واش كاين ولا ما كايناش؟ مش ذكي. لا كنحس، شوفي كنسمع دابا الروح ديالي انا كنسمع يعني خوك الصغير عنده ذكاء خارق، وغادي يختار عليكم، طيارة في تونس، وغادي يتشهر في تونس. كيف اختو. الله يعاونك اختي، سير تحياتي ليك، تنتقاشعوا غدا ان شاء الله. سولي ماماك على الباب ديال الحديد وردي عليا. OK هاي تصبح على خير.